quelques matériaux utilisés dans la vie quotidienne. بعض المواد المستعملة في حياتنا اليومية. دونك في هذا الدرس هذا غنحاولوا نتطرقوا لبعض المواد المستعملة في حياتنا اليومية. الهدف من هذا الدرس هذا هو نعرفوا شنو هو الفرق بين جسم ومادة، بين objet et matériaux، وكيفاش ممكن نصنفوا المواد التي تحيط بنا إلى مجموعات حسب الخصائص الفيزيائية لكل مجموعة. Donc, introduction. Dans sa vie quotidienne, l'homme est amené à utiliser divers objets. Ces objets peuvent être faits en divers matériaux. في حياته اليومية الإنسان يستعمل مختلف الأجسام أو الأشياء. هذه الأجسام قد تكون مصنوعة من مواد أو من مختلف المواد. نطرح السؤال الأول: Quelle différence entre objets et matériaux؟ ما هو الفرق بين جسم أو شيء والمادة؟ Comment peut-on classer les matériaux qui nous entourent؟ كيف يمكن أن نصنف المواد التي تحيط بنا selon leur propriété physique؟ يعني كيف يمكن أن نصنف المواد التي تحيط بنا على شكل مجموعات حسب الخصائص الفيزيائية لكل مادة. Grand 2 objets et matériaux، يعني الجسم والمواد. دونك غنعرفوا في هذه الفقرة شنو هو الفرق بين un objet et un matériau. Donc, on va une activité sous forme d'un exemple. Prenons des objets utilisés dans notre cuisine et on cherche à savoir les matériaux qui les constituent. Donc, on va على سبيل المثال des objets que l'on utilise dans notre cuisine، يعني أجسام كنستعملوهم في la cuisine، وغنقلبوا على المواد اللي كل جسم مصنوع منها. Donc, des exemples des objets, par exemple une lampe مصباح، horloge ساعة، un four électrique، un verre كأس، une chaise، une table، casserole، moulinix، un robinet، etc. Donc هادو des exemples des objets. غنحاولوا ما أمكن نستخرجوا في كل objet المواد مناش كيتكون. Donc les corps ولا les objets ou les matériaux qui les composent أو المواد التي يتكون منها. On a le verre، un verre اللي هو كأس يتكون من المادة اللي هي الزجاج verre. Une chaise كرسي كيتكون من le bois et le fer. Lampe مصباح كيتكون من le verre le cuivre نحاس. Moulinix من البلاستيك و le verre. Horloge كتكون من البلاستيك والألومنيوم و le verre. Une table كتكون من le bois le plastique. Casserole كتكون من l'aluminium et la porte من le bois le plastique ولا le fer le verre etc. Donc انطلاقا من هذه l'activité كنعرفوا بأن un objet est constitué d'un seul ou plusieurs matériaux. بأن الجسم أو الشيء يكون مصنوع من مادة بحال الكأس اللي هو مصنوع من الزجاج أو مجموعة من المواد بحال une chaise اللي هي مصنوعة من الخشب والحديد. Donc conclusion: un objet est un être physique possédant une forme géométrique bien définie. Cet objet construit et nommé pour remplir une fonction bien déterminée. Donc هذه هي la définition d'un objet. شنو هو شيء أو جسم؟ هو واحد الحاجة عندها une forme ولا une forme géométrique اللي هي محددة، عندها واحد الشكل اللي هو معروف، واحد الاسم اللي هو معروف باش تقوم بوظيفة محددة. مثلا الكأس عنده واحد الشكل اللي هو سيلندر وعنده واحد الاسم معين ويقوم بوظيفة معينة. L'objet. C'est quoi un objet? L'objet peut constituer par un ou plusieurs matériaux. هذا هو الفرق بين جسم ومادة. بأن الجسم يتكون من مادة أو مجموعة من المواد. C'est quoi un matériau? C'est toute matière qui entre dans la fabrication d'un objet. Un matériau هو كل مادة تدخل في صناعة جسم. Maintenant, les familles de matériaux أو مجموعات أو العائلات ديال المواد. Les matériaux هما المواد. Donc, en se basant sur des critères et propriétés physiques et chimiques, les matériaux peuvent se classer en plusieurs familles et
ici on s'intéresse à trois familles. Donc حسب خصائص فيزيائية وكيميائية لماتيريو المواد يمكن أن تصنف إلى مجموعات. في هذا الدرس غنركزو على trois familles اللي هما لي ميتون الفلزات بحال الحديد النحاس الذهب الزنك الفضة إكسيتيرا. لي ماتيير أورغانيك المواد العضوية بحال البلاستيك والخشب لو بوا إكسيتيرا كنقولو لهم البلاستيك ولا لي ماتيير أورغانيك. اي فينالمون لي ماتيريو سيراميك أو المواد الخزفية كالزجاج لو فيغ. دونك لي ماتيريو المواد كيتقسمو ثلاثة ديال المجموعات اللي هما لي ميتون لي ماتيير أورغانيك اي لي ماتيريو سيراميك اللي هما المواد الخزفية. On passe maintenant à traiter quelques propriétés des matériaux. بعض خصائص المواد. غنبداو بخصائص ديال الفلزات les propriétés des métaux. On peut citer plusieurs matériaux appartenant à la famille des métaux comme le fer, الحديد, le cuivre, النحاس, l'aluminium, l'argent, الفضة, l'or, الذهب, le zinc. Ils sont plus utilisés dans l'industrie يعني كيتستعملوا بزاف في الصناعة. دونك في هذا الدرس هذا غنركزو على ثلاثة ديال لي ميتول على أربعة ديال لي ميتول عفوا اللي هما لو فير الحديد لو كويفر النحاس اي لو زنك او l'aluminium. دونك غنركزو على هاد الربعة هادو اللي هما l'aluminium لو كويفر لو فير اي لو زنك. نعرفو لي بروبريتي فيزيك دي ميتول. أول بروبريتي فيزيك هي كوندكسيون إلكتريك أو موصلية للكهرباء. Expérience. Donc, on dirait l'expérience suivante. Interposons des lames métalliques dans un circuit électrique simple. Lames de cuivre, aluminium, fer, zinc. غناخدو ان سيركوي الكتريك سامبل ذره كهربائيه بسيطه وغنركبو فيها قطع من النحاس والالومنيوم ولو فير والزنك على هذا الشكل التالي. دونك هنا كنديرو لا لام اتيستي وكنديرو انتريبتور لي فيل دو كونيكسيون لا لامب اي اون بيل وكنديرو ليكسبيريونس. دونك غادي ندوزو نديرو التجربة. دونك فوالا لا لام d'aluminium كنديروها في سيركوي الكتريك سامبل. on remarque que la lampe s'allume يعني المصباح يشتعل. غنبدلو ديال الالومنيوم غادي نديرو ديال الزنك لا لام دو زنك. كنلاحظو كنسد الانتريبتور نلاحظ بأن المصباح يشتعل. دونك حتى هو موصل للكهرباء سي ان بون كوندكتور إلكتريسيتي. لو فير الحديد أيضا موصل للكهرباء. بقالنا لو كويفر النحاس لا لام دو كويفر يعني الصفيحة ديال النحاس غادي نديروها في لو سيركوي électrique simple. On ferme l'interrupteur. On remarque aussi que la lampe s'allume. Donc شنو كنلاحظو بأن جميع الفلزات موصلة للكهرباء. Donc conclusion. Qu'est-ce qu'on conclut? الفلزات موصلة للكهرباء. Les métaux ont la propriété de conduction électrique. جميع الفلزات لديها خاصية إيصال الكهرباء. ببروبريتي مغنيتيك يعني باش نعرفو الفلزات كنستعملو أيضا لا بروبريتي مغنيتيك يعني باستعمال مغناطيس. Voilà l'expérience. On approche un aimant de chacune des quatre lames métalliques. نقرب مغناطيس للقطع الأربعة من القطع الأربعة من الفلزات ونلاحظ Donc, conclusion. Le fer est le seul métal attiré par l'aimant. الحديد هو الفلز الوحيد الذي يجذبه المغناطيس. دونك إلا عندنا أربعة ديال الفلزات اللي هما النحاس الألومنيوم
والزنق والحديد، وبغينا نعرفوا كل واحد باش كيتميز. بغيتي تستفهم بربعه وانت ما عارفهمش الاسماء ديالهم. اول حاجه اللي اول تجربه كديرها هي موصل ديال الكهرباء، كدوزهم في ان سيركوي الكتريك سامبل، كتلاحظ بان الفلزات كامله موصله للكهرباء. كتستعمل خصائص فيزيائيه باش تميز هاد الاربعه هادو من بينهم لا بروبريتي مagnétique. Conclusion. Donc le fer est le seul métal attiré par l'aimant. الحديد هو الفلز الوحيد الذي يجذبه المغناطيس. Conclusion générale. Donc pour distinguer les différents métaux, on peut utiliser leurs propriétés physiques. إلا خدينا دوك الربعة ديال لي ميتو بغينا نعرفو كل واحد في التسمية ديالو، كنستعملو لي بروبريتي فيزيك سويفونت. أولا كنستعملو لا كولور، اللون. شكون هو الفلز اللي كنعرفوه باللون؟ هو من دوك الربعة هو لو كويفر، النحاس. sa couleur. Donc le cuivre est caractérisé par sa couleur rouge brique، كيتميز باللون الأحمر الأجوري. من بعد لا كوندكتيفيتي إلكتريك، جميع الفلزات موصلة للكهرباء. إلا عرفنا النحاس يعني بقاونا ثلاثة عندهم لا كولور غري، عندهم اللون الرمادي اللي هما الحديد والزنق والألومنيوم. كنستعمل الخاصية الثانية اللي هي بروبريتي ماغنيتيك. بروبريتي ماغنيتيك يعني اون يوتيليز ان ايمون. كنعرف واحد اللي هو لو فير. بوركوا؟ كار لو فير اي لو سول ميتال اتيري بار ليمون. ملي كنعرف لو فير كيبقاو ليا جوج اللي هما الالومنيوم اي لو زنك. كيفاش غنعرف الالومنيوم و لو زنك؟ علما ان لهم نفس لا كولور و ما كيجبدهمش المغناطيس. on utilise la masse volumique، الكتلة الحجمية. كناخد دي لام d'aluminium، une lame d'aluminium et une lame de zinc عندهم نفس لا كولور. كنلاحظ بان اختلاف في الكتلة الحجمية. نديرو باغ اكزومبل. دونك الفلزات كيختلفوا في الكتلة الحجمية الى دونك الفلزات كيختلفوا في الحجم الى الفلزات كيختلفوا في الكتلة الحجمية. إلا خدينا أحجام نفس الأحجام ديال الفلزات كنلاحظوا اختلاف في الكتلة. مثلا الحديد 65 غرام، 55 غرام. لو كويفر كومبيان 65 غرام. إلى الألومنيوم سي 19 غرام. كنلقاو بأن الألومنيوم هو اللي خفيف وكيبقى لنا عاد الزنك. On peut utiliser ici les métaux aussi sont imperméables. جميع الفلزات غير نافذة للسوائل. الفلزات أيضا opaque، معتمة يعني لا تسمح بمرور الأشعة الضوئية. conducteur thermique، جميع الفلزات موصلة للحرارة. résiste au choc، جميع الفلزات تقاوم الصدمات. quelques propriétés de plastique. سالينا مع لي propriétés دي ميتو. غندوزو المجموعة الثانية اللي هما لي ماتيير أورغانيك اللي هما المواد العضوية كالبلاستيك. خاصنا نعرفو نميزو بين أنواع البلاستيك. تيست دو فلوتابيليتي دون لو. باش نميزو أنواع البلاستيك كنستعملو واحد التجربة اللي هي الطفو فوق الماء. découpant des échantillons de quelques emballages alimentaires en matière plastique. غادي نقطعو عينات من البلاستيك اللي كيتستعمل في تغليف الأطعمة. مثلا بوتي دو مينيرال هي قارورة ديال الماء المعدني. نوع البلاستيك كيتسمى البي او تي. بوت دو ياغورت اللي هو البي اس. دانونا نوع البلاستيك كيتسمى البي اس. تيوب بي في سي، تيو ديال الماء كيتسمى نوع البلاستيك بي في سي. ساك دو كونجيلاسيون هو الميكا ديال الفريغو ولا واحد النوع ديال البلاستيك اللي كيتستعمل مثلا في القراعي ديال الجافيل اللي هو البي او. خاصنا نعرفو نميزو بين ثلاثة الأنواع ديال البلاستيك. أول تجربة غنستعملوها هي تيست دو فلوتابيليتي دون لو أو تجربة الطفو فوق الماء. Expérience. Plongions les échantillons dans un bécher rempli d'eau douce et immergions-les avec un agitateur. غادي ناخدو العينات بربعة ديال البي او تي، البي في سي والبي اس. غادي نديروهم في ان بيشير فيه لو دوس، ماء عادي. كنخلطوهم مزيان وكنلاحظو recommençons l'expérience dans l'eau salée. كنعاودو التجربة في الماء المالح. expérience. دونك عندنا غناخدو العينات دي زيشانتيون دو بلاستيك بربعة. كناخدو ان بيشير فيه لو دوس، واحد فيه لو صالي.
كنلوحوهم في لودوس. شنو كنلاحظوا ابخي كيلك انستون؟ كنلاحظ بان لو بي او فلوت سور لودوس اي لي زوتر سيكول دون لودوس. كنلاحظ بان العينه ديال البلاستيك اللي كيتسمى البي او يطفو فوق الماء العادي. كنلاحظ بان النوع ديال البلاستيك اللي هو البي او يطفو فوق الماء العادي. الانواع الاخرين كيهبطوا لتحت فلو دوز. يعني الى عرفنا البي او هو الذي يطفو فوق الماء العادي كيبقاو ليا ثلاثه. كنعاود لهم التجربه في لو صالي. دونك البي او عرفناه هو الوحيد الذي يطفو فوق الماء العادي. Donc recommençons l'expérience dans l'eau salée. Immergeons-les dans l'eau salée. Après quelques instants, on remarque que le PS flotte dans l'eau salée. Par contre, le PET et le PVC, ils s'écoulent dans l'eau salée. كنعاودوا التجربه على الثلاثه اللي مازال ما عرفناهمش في لو صالي. في الماء المالح كناخذوا ثلاثه كنديروهم في ماء مالح. كنلاحظ بان البي اس يطفو فوق الماء المالح. يعني البي اس عرفناه حتى هو. كيبقاو ليا جوج مازال ما عرفناهمش. دونك كخلاصه البي او يطفو فوق الماء. النوع الوحيد من البلاستيك الذي يطفو فوق الماء العادي هو البي او. والبي اس هو البلاستيك الوحيد الذي يطفو فوق الماء المالح. On passe à observation. L'échantillon PE flotte dans l'eau douce. الPE يطفو فوق الماء العادي. L'échantillon PS flotte dans l'eau salée. Test de solubilité dans l'acétone. باش نعرفوا النوع ديال البلاستيك البي اس كنستعملوا ليه واحد التجربه اخرى اللي هي الذوبانيه في واحد المحلول كيتسمى الاسيتون. الاسيتون كنديروا فيه البي او تي والبي في سي والبي اس ابخي اون كورت ديوري. يعني بعد لحظات بي اس سو ديسو دون لاسيتون. شنو كيوقع للبي اس؟ يذوب في الاسيتون. دونك كيبقى بضع لحظات في الاسيتون. كنلاحظ بلي البي اس يذوب في الاسيتون. يعني البي اس كيفاش كنعرفوه؟ يطفو فوق الماء المالح و il se dissout dans l'acétone ويذوب في الأسيتون. Observation, l'échantillon PS est dissous dans l'acétone. دونك هو كنديرو البي او تي والبي في سي والبي اس. بعد لحظات كنلاحظوا بانه البي اس ما بقاش فين مشى، يذوب في محلول الاسيتون. تيست دو لا فلام. دونك عرفنا البي اس وعرفنا البي او. بقى لنا البي في سي والبي او تي. كيفاش غنعرفوا مانتونو البي في سي؟ اكسبيريونس. Chauffe un fil en cuivre, mets-le en contact avec un tuyau en PVC et le place à nouveau dans la flamme. كناخذ واحد السلك ديال النحاس كنسخنوه مزيان كنقطعو به شويه ديال البي في سي وكنرجعوه فوق لا فلام. دونك كوم سا ليكسبيريونس. دونك غادي ندوزو للتجربه. Voilà l'expérience. On chauffe un fil de cuivre. كيسخن مزيان كنقطع به شويه ديال بي في سي. شنو هو البي في سي؟ هو واحد النوع ديال البلاستيك كيتستعمل في صناعة الأنابيب مثلا. فوالا كنرجعوه فوق لافلام. كنلاحظ اللون ديال اللهب. لا كولور دو لافلام كتبدل. دونك كوم رومارك ولا كوم اوبسيرفاسيون لا كولور دو لافلام اي فيغ. لون اللهب يكون أخضر عندما نضع عينة البي في سي على بيك بنزين اللي هو موقد بنزين أو فوق لافلام. Donc, observation, on remarque que la flamme est verte. لون اللهب يكون أخضر عندما نستعمل عينة ديال البلاستيك بي في سي. اللون ديال اللهب يتحول من اللون الأزرق ويكون لون أخضر. دونك من دوك الأربعة ديال البلاستيك عرفنا دابا ثلاثة: البي او والبي اس و البي في سي. اللون اللهب ديالو كيكون أخضر. البي او يطفو فوق الماء المالح، عفوا البي او يطفو فوق الماء العادي.
البي اس يطفو فوق الماء المالح ويذوب في الأسيتون. البي في سي لون اللهب يكون أخضر. أما بالنسبة للبي او تي كنستعملو واحد التجربة ديال أنه إل سو ديفورم يعني كيتعوج ملي كنديروه في ماء مغلي أو ماء دافئ. القرعة ديال ماء معدني مثلا ملي كدير فيها ماء دافئ كتلاحظ بأنها كتعوج. هذا هو البي او تي، أولا كاع إلا ما عرفتيش هو الأخر في هادو. دونك إلا عرفتي البي او البي اس والبي في سي راه الأخر هو البي او تي. تيست دو لوغو دو ريسيكلاج. كيفاش كنعرفوا عاوتاني الانواع ديال البلاستيك؟ كنعرفوهم فقط انطلاقا من واحد تيست اللي هو لوغو، ماشي تيست وانما انطلاقا من واحد العلامه كتكون في داك البلاستيك اللي هو لوغو دو ريسيكلاج او رمز اعاده التدوير. On peut distinguer le plastique utilisé pour l'emballage par le logo de recyclage. Ce logo orné de 3 flèches كيكون فيه 3 الاسهم et un numéro. ممكن نعرفوا الانواع ديال البلاستيك اللي كاينين بزاف فيهم انطلاقا من اللوغو دو ريسيكلاج. دونك لي ماتيغ بلاستيك البي او تي البي او هذا والبي او بي تي هادو كيتسموا بجوج البي او هذا وهذا البي او. لو بلاستيك بي او اي لو بي بي اي لو بي اس. حنا البي بي ما محسوبش، غادي نركزوا فقط على هذا والبي او والبي او تي والبي في سي. دونك البي او تي اللوغو دو ريسيكلاج ديالو هو واحد بي او تي. اما بالنسبه للبي او كنعتبرو بلي هو جوج. البي في سي هو 3. هذا البي او بي دي راه محسوب مع البي او في جوج. البي بي اللي هو 5 والبي اس اللي هو البوليستيلين الرمز ديالو هو 6. دونك شنو هو المعنى ديال هذا الرمز هذا؟ هو بان داك البلاستيك ممكن نديرو اعاده الاستعمال مره واحده او مرتين او 3 مرات او 5 مرات او 6 مرات اكسيتيرا. حنا في الحياه اليوميه كنلقاو باننا كنستعملوه بزاف ديال المرات وهذا كيشكل خطر على صحه الانسان، خاصه انه يرد البال هذا اللوغو دو ريسيكلاج. كونكلوزيون. دونك لا ماتيغ بلاستيك كيفاش كنميزوها؟ اسكو ليشانتيون فلوت دون لو دوس؟ وي. شكون اللي هو يطفو فوق الماء العادي؟ سي لو بلاستيك بي او. نو بالنسبه للبي في سي والبي او تي ولا بي اس نو. اسكو ليشانتيون فلوت دون لو سالين؟ وي بالنسبه لاش؟ بالنسبه لتيب بي اس. وشنو اخر؟ issu dissous de l'acétone. Test d'identification par des solutions de l'acétone يعني يذوب في الأسيتون. ونو بالنسبة للبي او تي والبي في سي. تيب بي او تي والبي في سي. Test d'identification par couleur de la flamme. لون اللهب. La flamme est-il verte؟ شكون اللي عنده لون اللهب أخضر؟ نو بالنسبة للبي او تي. باش كنعرفوا البي او تي؟ قلنا تيست ديدونتيفيكاسيون على ريدكسيون دون لو بويونت يعني كيتعوج في الماء اللي هو دافئ بزاف. و لا كولور دو لا فلام ايتيل فيرت؟ وي بالنسبه لاش؟ بالنسبه للبي في سي. دونك هادشي اللي كاين في هذا الدرس هذا.